انا يوم الخميس قلت باللي انا نطلب من السنغاليين. ان شاء الله يعمروه، ها bien sûr، ان شاء الله يعمروه pour démentir واش يدير la CAF. هذه هي على la CAF، لان المغرب لعبوا، لاعبين لعبوا، داروا المجهودات تاعهم، راطا بيناتي، ولكن pour la CAF انا ماذا بيا ستاد يكون معمر و la fête تكون grandiose وكل شيء والناس فرحانة وتخرج défiler في باري كيما كانت تروح les Champs-Élysées، ainsi de suite، او موتسيبي كش ما يحكموا، كاش ثم تحكموا. لا رضوان، هذه شوف، اسمح لي محمد، هذه هذا وقت بعد الفضيحة هذه لاسقاط موتسيبي، هذا هو الوقت مناسب. باش المناسب باش كما نقولوا موتسيبي يسقط. لازم يجي واحد، كما قال علي مقبلات، لازم يجي واحد لعب كرة قدم في مستوى عالي، par exemple كيما ايطو، كايتا، لا كاين لاعبين بزاف في افريقيا لعبوا في المستوى الاكبر، باش هكذا يترأس على راس الكاف ويسقموا لنا كرة القدم الافريقية. السقوط تاع موتسيبي ما راحش يكون سهل، احنا نعرف الجمعية العامة تقريبا نفس الجمعيات العامة. اللوبيات هي اللي زيد بك. علاش قلت لك امين لازم هذه القضية توصل في اسرع وقت؟ خاطر لو كان تطول الفيفا راح تعاقب السنغال، راح تعاقبه وتنجم تعاقبه حتى وين يقول لك ما يشاركش في كاس العالم. لا، ما يقدرش توصل لهذا الشيء. ولكن ما تخليش مرتاح، ما تخليش مرتاح. صح، تقدر تعاقبه ماليا، تقدر تعاقبه. ولكن ما تخليش مرتاح moralement رضوان، وحنا عندنا المنتخب السنغالي واحد من اقوى المنتخبات في العالم اللي قادر يمشي بعيد. غلط رضوان، تنجم تلحق la FIFA تقولها ما تروحش la Coupe du، انت تقول له ما تلحقش لهذا الوقت. لانه هذه حتكون سابقه خطيرة. و l'URSS؟ ماشي كيف كيف، هذه امور سياسيه. لا لا، انت سياسية ولا ماشي، ال sport عمره ما يدخل في السياسه، في ال politique. وصرا l'URSS ما شاركتش في الكاس العالم و d'autres pays اللي دايرين العجائب يشاركوا، donc ما كاش. كل شيء ممكن. كل شيء بالقوه. واضح.